شارع الفن، اهلا وسهلا فيكم بالميدوزا. اليوم عم نطلق الكليب، صح تاخرنا شوي، شوية مشاكل صارت معنا باخر الكليب، البنت شوي حرقت حالها لتاكدنا من سلامتها، خلصنا الامور كلها على سلامه يعني بين كل الاطراف. وانا كمان سافرت شوي على امريكا وكندا، واليوم جيت يعني من شي جمعه لشفت الكليب كيف طالع وكذا. عادل عمل شغل كثير حلو، وقررنا انه اليوم يكون اطلاقه، وان شاء الله يا رب تحبوه، وهذا اقل شيء بنقدمه للناس اللي بتحبنا. شو جديد غادي الى جانب الفيديو كليب الليلي؟ عندنا كمان غنية جديدة اسمها قلت لك الله معك، هي كمالة الله معك، كلمات والحان شادي فرح. كمان بده يصورها عادل السبحان قريبا ان شاء الله، وبتعرف انه صيف، وان شاء الله يكون البلد يعني بحاله انه يكون فينا نعمل مهرجانات وكذا واخبار، واكيد في سفر، وان شاء الله يا رب نضل نقدم فن حلو للناس، تضل تحبنا، لنضل نقدر نحن كمان نستمر. Congratulations and jubilations. I want the world to know how happy it can be. Who would believe that I could be happy? I used to think that I was happy, but that was in the bad old days before I met you. But when I let you walk into my heart. ان شاء الله هلا ما رح تشوفنا بقى كثير مقصرين من هالناحية، ان شاء الله رح نطل، يعني انا ما بحب طل ما يكون عندي شيء جديد، هلا عندنا شيء جديد ان شاء الله بتشوفنا على كل البرامج ان شاء الله باذن الله. واذا نسمع هدي اعصابك مع تعزية شو بتقلنا؟ هلا مع الموسيقى يلا. هدي أعصابك هدي وحش تحمري وتحتدي، مهما تكوني زعلاني من هالحالي تعباني، مهما تكوني زعلاني من هالحالي تعباني، منك تعباني قدي وحياة عيني، منك تعباني قدي وحياة عينك مش قدي. Merci, thank you.